بعد أيام من البحث في عمق البحر، تمكنت مصالح الوقاية المدنية من انتشال جثة شخص داخل سيارته بعد غرقها في ظروف غامضة. الحادث وقع نهاية الأسبوع الماضي، ولا تزال السلطات الأمنية تحقق في ملابساتها. تفاصيل أوفى عن هذا الحادث في ريبورتاج سميرة أسبان، عبد الفتاح زوين وعبد إلى الشاب. لا يزال سكان حي الفتح بالرباط تحت الصدمة. استنفار أمني بمنطقة عنق جمل بعد غرق شخص في ظروف غامضة. المصالح الأمنية ورجال الوقاية المدنية خاضوا بحثا مضنيا لأكثر من 3 أيام. فريق من الغطاسين قاد رحلة البحث في عمق البحر ليتمكن أخيرا من تحديد موقع السيارة الغارقة، بعد أن كانت المهمة معقدة إثر هيجان البحر. بور انفورماسيون، راه بعد 3 ايام ديال البحث والتنقيب راه تم العثور على السياره. جندات جميع القوى ديال الوقايه المدنيه وعناصر الامن وفرق خاصه بالغطس اليوم بعد التعرف على مكان السياره، وتم استخراج جثه الضحيه حيث كانت السياره في حاله كارثيه. صعب معها التدخل ديال فرق ديال الغطس. وظفت هذه الشاحنة لانتشال السيارة التي تحمل على متنها جثة الغارق. الحادث الذي وقع مساء السبت الماضي أودى بحياة هذا الشخص البالغ من العمر 53 عاما. هو أب ل4 أبناء، وكان يشتغل في إحدى المؤسسات التعليمية. عكس ما يقال، هو كان ضحية واحد اللي هو رجل ما يقال في المواقع التواصل الاجتماعي والناس إلى آخره بأن كان رجل معه واحد السيدة أخرى. اليوم تنكتشفوا بالعلم المجردة بأنه كان رجل واحد اللي هو وقعت له هذا الحادث هذا. منين تجبدات السيارة لقاو بأن كاين شخص واحد، يعني ديك الاشاعات كامله اللي خرجات في الانترنت وداك الشيء ما كاين منها والو. وانا لله وانا اليه راجعون، الله يرحمه ويوسع عليه. لغز هذا الحادث المأساوي لم يتم تفكيك تفاصيله بعد. السلطات الأمنية فتحت من جانبها تحقيقا في الواقعة لتحديد ملابسات هذا الحادث. تمكنت عناصر